الله تمسيهم بالخير والعافية. يوم العلم، اليوم الحبيب الى قلوبنا ويلبى قلوبكم يا اهل السعودية. واهل السعودية رجال الحرب في عسر ولين، يشهد لنا التاريخ بسلوم تمسكنا بها، والحمد لله وضحت الصورة وبان المجرمين وسود الجيه الله يجازيها قبلنا بلابها. عاشت بلاد المملكة في ظل بيضان الجبين، ونموت دون أرض السعودية ودون ترابها. مع هذه المطرة اللي تفتح النفس، اليوم يوم ونيس، يوم سعيد، يوم عظيم لكل سعودي وسعودية في هذا البلد المعطاء، في هذا الوطن الغالي الحبيب. يا الله يا رب لا تغير عليهم، يا الله يا رب تجعلهم من السعداء يا كريم. قل آمين. تقعد تشوف السنابات قل آمين، فبالحمد تدوم النعم. اليوم يوم فريد من نوعه لكل سعودي وسعودية. يلا يا رب تديم الأمن والأمان. احتفلوا كلكم وارفعوا الإعلام فوق البيوت، ودق سلفة يا أبو حور، وبنروح مشوار خفيف لطيف. نتجهز للساعة 6 المغرب بإذن الله، نرفع الإعلام. ويلبى قلوبكم يا حبايبي. يا ويلي ويلاه من عوالم معي، ظنهم كانوا يتغدون عليها، مدري يتعشون على النظارة. هذه مشكلة الأطفال، لكنهم يبقون. أحب الأطفال، تلقاه يمص عذانيهم. الأطفال لازم تصبر عليهم. اصبر، ترى في الصبر مجموع ثنتين، تكسب جميل وتاخذ الحق وافي. هاي توكلنا على الله. هلا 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 هلا، يلا تبيض وجهه ترحم والديه. وش ذا الشغل الزين يا يحيى؟ وش ذا الشغل الزين؟ مرحب ثم مرحب، يلا تمسيه بالخير. مرحبا ومسهلا. الله وجهك، والعلم خفاق والرايه سعودية. العلم خفاق مرفوع والرايه سعودية. والعلم خفاق والرايه سعودية. توجهنا توكل على الله. يا اخي من حبي للعلم والله اني ودي اركب في الصندوق. اقسم بالله، لكن اخاف تعود تقارنا. تلحمك في الزاوية الثانية. الله يلحم، انت ملحمة. اي والله. ابن غاشم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف المجرم السفاح ملحمة في الصدام، وهذا يا ولد متحرك. يلا يا رب تديم السعودية والامن والامان يا رب العالمين. توكلنا على الله. قالوا لي قاعدة جاهزة، قالوا لي 800 ريال. ايوه عني ولا حبه 800. لحمه ولا تلحيم. ما شاء الله العظيم، من فين رعدت ذا اليوم؟ زبط الجمس ومغسله ومهندقه ومركب له علم ومركب. اول مرة اصحى بدري. انت تحب الجمس؟ اي والله من حب اصحي بدري وعدلت حقت اليوم كله. الله اكبر الله اكبر، من حبه بوش بالماكينه والله. يا الكرنك كنه طلع مع جنبها كنه طلقه. هذا من حبه من حبه. بيض الله وجهك، والعلم خفاق والرايه سعودية. يلا يرحم والديه. سلام. والله انها اقل شيء نقدمه للوطن. احتفلوا، استانسوا وانبسطوا، وعلقوا الاعلام فوق البيوت. بيض الله وجهك وجمل الله حالك يا المحزم المليان، والله ما قصرت. كان ذالين على المكينه، الله يرحم والديك. احبه. انقرقد هي معاي بوم. يلا الحق بتوامك. وسقط مكينه جديدة ب 16,000. يلا الامور خفيفة، كل العيون الوطن. دام الصراف ذيك موجودة الله لا يحييك. اشهد هلا. باذن الله عقب العشاء تشوفونا في ذا المحل يا اهل التمر اللي يحبون التمر، وجاي رمضان، الاسعار الطيبة والمواقيف اللي تنومس. قد انت من شرى تمر، اشتر من المكان المضمون والجودة العالية والشغل المرتب. موعدنا ان شاء الله بعد العشاء 9 منها فيها نحتفل بالعلم، من بعدها نوافيكم بتغطيتنا في ذا المحل الفخم اللي يرفع الراس. توكلنا على الله يا ابو حيه. تلها يا ابو شنب والقلب داعي. وانا بطلب لي قهوة اصنع يومي في 8 OZ، وقابلت رجل خدم في الدولة. وله كلمة بشان هذا اليوم العظيم، يوم العلم. حياك الله يا شيخنا. الله يسلمك ويبارك كلمة فيك. توجهها للشباب. اولا فاسال الله سبحانه وتعالى ان يديم على وطننا الامن والامان في ظل حكومتنا الرشيدة، خادما للحرمين الشريفين وولي عهده والشعب الكريم، وتحياتي لهم جميعا ولجميع من يسمع رسالتي. يا حبيب قلبي، بيض الله شكرا وجهك. ابو حور. يا ليتك كنت مديري في العمل. الله يسعدك. يضحك ويستانس حتى ولو جاز. تحت حكم سيد السادة سلام دولة وطن نحتمل ثورتها. اشهد. الراس مرفوع والرايه سعوديه. الله يرحم والديه، عطني الراية ننصبها هناك. توكلنا على الله. عز الاوطان. نعم. والله يا سعودية تحت حكم سيد السادة سلمان دون الوطن نحتمل ثورة الهيا ونلعب ونعتدي ونجبن الجاني الراس مرفوعة والله يا سعودية تحت حكم سيد السادة سلمان وامجادنا عزة والافعال محمية فما تملك عز الاوطاني الراس مرفوعة والله يا سعودية تحت حكم سيد السادة سلماني ابو فهد جاد وجهته بطولية ونقال خونا وراحنا كل خواني الراس مرفوعة والله يا سعودية تحت حكم سيد السادة سلماني من هيبته. عدناكم نروح ركن زمان القصيم للتمور، وقابلنا الغانمين وبناخذنا لفة في المحل. ميض الله وجهك، هذا يا طويل الاعمار كله قديم في قديم. صورت؟ والله. ما عاد تطلع ها؟ تطلع تطلع، لا تحمل. بيض الله وجهك، صورنا قبل شوي صورة، بالله شوفوا. الله يذكرني بابو يوم كان عليه سكسوك زمان مع كوت مخطط. الله يعطيه العافية، بيض الله وجيهكم. وايش ذا الجمس ما شاء الله، منين طلعتوه؟ عام البيت طلع. هذا انا اسميه بيت الطين. الله الله يا الربع، هذا خطير. بعد اذنك يا كحيلان. ما شاء الله، افتح لنا ذا عيالين، افتح لنا الدنيا منكسه. ضربت. بينما تفتح قناة. الله الله، الشرطان القديم، اي والله، وذي الكاميرا القديم. الرمز اختلف. الله الله. عاد فيها رمز قد هو رماده. بسم الله ما شاء الله، كل شيء في ذي السيارة قديم الا شاحن قوي جديد، والكاميرا اللي تفتح النفس، ووجيه النشامة جعلهم يسلمون. بسم الله عليك، لكك حريقة انت، بالله انت روح البيت. الله العظيم، رمضان جاء والخير جاء، وزمان القصيم متجهزين، مسهم بالخير. ما شاء الله تبارك الله. وش الموقف الطيب؟ طبعا قد اخذت فيه فره انا ويحيى قبل لا نصور الغانمين، التمر، الحركات، الكليجه، البسطه، الوناسه، القهوة، والعروضات اللي بمناسبة شهر رمضان المبارك. بيض الله وجهكم. حياكم الله. اول شيء نبغى ندخل على العروض، من بعدها بصور لكم المحل. بسم الله. اول شيء شوفوا العرض الاول اللي عندهم، هذا العرض على ال package الملكي. وين هو ال package الملكي؟ اول طال عمرك ال package الملكي. سلم. اللي هو كرتون خلاص القصيم، درجه اولى، ملكي فاخر، حبه طيبة وكبيره. عينك طال عمرك على التاريخ. تاريخ جديد. تاريخ ما شاء الله، طال شوف عمرك، لين. نعم، تاريخها من 8/1. طيب. جديد. وعليه الطحين التمر. طيب. كل هذا السعر طال عمرك قبل العرض ب 62 ريال. والحين ب 35 ريال. بيض الله وجهكم. يستاهل. ال package الاول ب 35 ريال، 12 كبت تمر، تمر لين لين، شوف. جديد، وانت اول ما يوصلك او تجي تشتريه من المحل شوف التاريخ بعينك. هذا واحد. ومعك طحينيه بالسمسم، اللي يحب الطحينيه مع التمر. ال package ذا خلصنا منه ب 35 ريال. ال package الثاني الكارثة، انا اسميه الكارثة. هذا ال package اسمه package الضيافة ب 120 ريال. شوف ايش فيه من منتجات. فيه هذا الكرتون وهذا الكرتون، وفيه نفس ال package اللي قبل شوي تمر ايش؟ خلاص القصيم. اخلاص القصيم، مثل العلك مثل العلك. وفيه كليجه، وحتى الكليجه ترى مجربينها قبل شوي، ها تونا ماكلينها، شيء طازة يقطع القلب. كلها ب 120 ريال، يعني فيها الصندوق هذا تاخذه ب 120، فيه كليجه، فيه صندوق تمر زي هذا، فيه معمول جالكسي، وفيه معمول ايش؟ بر بدون سكر. يا لبى قلبك، بر بدون سكر. healthy yes. بيض الله وجيههم زمان القصيم بمناسبة جية هذا الشهر الفضيل علينا وعليكم، الله يجعلنا من المقبولين. قالوا لكم خصم أقوى من خصم الجملة 20%. هذا الخصم الكود HM للي بيشتري من المتجر. وفي نفس المحل طبعا عندهم فروع في القصيم، في الرياض، في خميس مشيط طريق الرياض، وهنا على طريق الملك عبد الله. ايش السالفة عندهم؟ الخصومات هذه عشان ما ندخل في مشاكل. الخصومات على منتجات زمان القصيم، التمور، الطحينيه، الكليجه، اي شيء يختص. شوف شوف هذه المنتجات هذه. يعني ابغى اوريكم شيء حي علشان نكون صادقين معكم. اوريكم فاتورة قبل الخصم. هذه قبل الخصم. ب 20 ريال، نفس المنتجات نفس قبل ما تزين الاعلان. اي 7. بعد الاعلان هذا هو 7.45 يطلع 16 ريال. الله، ايش عاد تبغى؟ ال package الذهبي الربع لازم الكل يطلب منه سكري مفتل وسكري جالكسي. بسم الله ما شاء الله، شغل اصلا التغليف، من التغليف اصلا تشوف التمر ودك تصوره، ودك تصوره. وبوريكم الثلاجة اللي مليانة اللي يكفيكم في رمضان وازود. اشهد ان لا اله الا الله يا ذا البرد. طبعا تروا في الفرع هذا مجهزين لكم، بس الفرع هذا هذه ثلاجته الخاصة. ما شاء الله تبارك الله، الكمية متوفرة. اقول هنا برد يا ابو. هذا فرع ابها وفرع خميس مشيط وفرع الرياض وفرع بريدة، كل هذه الكمية متوفرة. التمور موجودة بسم الله ما شاء الله تبارك الله، مفتل جالكسي، الشغل المرتب. اقول لكم صقعي اللي في رمضان يبغي سفرته مميزة يجي عند هذا زمان الجالكسي 5 القصيم. كيلو. شوف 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 شوف. الله الله الله. هذا صقعي ذا، وفي ابنه اللي بعده جالكسي. ها يلا يا كريم طلعونا، تكفى دخيل والديك هنا ثلج حيل ولا قلت له بالله. جات كثرة ذا اليوم. هذا package التوفير 29 ريال. 29 ريال. هذا الرطب. طق لك هذا باربعة، اعطي الوالدة واحد، واعطي اختك واحد، واعطي اخوك واحد، واعطي مرتك واحد، واستانس وانبسط. ومن 29 ومن 29 ريال يا بلاش. يا لبى قلوبكم يا حبايب. اقول لكم بيض الله وجيهكم زمان القصيم، هذه اعتبرها وقفه. يستاهلون. وانت انا ادري طبعا اسولف معه قبل شوية، بيض الوجه له ولا الشباب الموجودين، الله يحييك. قالوا هدفنا الاول والاخير نحن نكسب اكبر شريحة من المجتمع، نوصل لهم المنتجات ويكون لنا سمعه طيبة، مع ان سمعتهم طيبة. يا هلا ومسهلا. طبعا تجون المحل ما هو بس تمور وكذا، بتلقى كل ما تحتاجه في رمضان وفي غير رمضان موجود عندهم، وكل شيء عندهم مميز وجودته عالية، وتعاملهم اصلا راقي. والله يبيض وجيههم، هيل حوايج القهوة، هل قهوة الكفو مكسرة، سمن، عسل، انت اقلطوا بس اللي تبغاه موجود. سلمنا راسك ومرحبا والله ومسهلا. جمعتها لرضاك واختار فيها. بيض الله وجيههم، بعطيكم الموقع ومعلوماتهم ويستاهلون وجودتهم. تعال تعال تعال. ايش العلم؟ عندهم عروض في سناب وهدايا. كم هي؟ 100 package. ايش العلم؟ هذا هو package يوميا 10. تسحب يوميا على 10. ارسل الصورة دي لمدة 10 ايام. وضيفوا سنابهم سواء شريت ولا ما شريت ارسل الصورة وتفوز. يا بعد راسي بيض الله وجهك. طبعا هذا ال package اللي صورناه لكم قبل شوي، اضيفوا سنابهم ويستاهلون، منتجات طيبة واصلا تعامل طيب. بالعافية. بيض الله وجهكم، بالعافية. رحم الله والديكم. ارفع الشاشة يا حبيب قلبي. 100 package مجانا، ابعطيكم الرابط حق سنابهم ويستاهلون، الله يبيض وجيههم وجه يسمع. اول زبون عندهم ياخذ بالعرض ابو حور، بيض الله وجهك. شرفتني يا ابو حور واول زبون، حياك الله، يا هلا ومسهلا. الله يطول عمرك. والله العظيم من غلاكم اني تعمدت يا انها تكون مدفوعة ليه؟ لانها منتجات تستاهل، وابغى المتابعين ما يقصرون معكم ويدخلون ويعينون المنتج الطيب ويعينون السعر الطيب. ابشروا بالخير. بيض الله حياكم وجيهكم. الله. لا تنسون يا متابعين لل 20% ترى اقوى من عرض الجملة. HM. M، وبعطيكم المتجر هنا. ارفع الشاشة وادخل واطلب، شوف فروعهم هنا 4 فروع، فيها في خميس مشيط اشارة الرياض، وفيه في ابها طريق الملك عبد الله اللي حنا فيه، وفيه في القصيم بريدة شارع المركزي، وفيه في عنيزه طريق زامل العبد الله السليم، وفيه في الرياض طريق الملك عبد الله حي القدس. وهذا رقم الجوال وهذا المتجر، والمتجر عندكم هنا في الرابط، واستخدم كود الخصم HM. ونسعد بخدمتكم. جمل الله حالك. حياكم الله ويا هلا ومسهلا. بيض الله وجهكم، ودعتكم الله. يا يوم جونا النشامه ورحبا مرحبا الف. يا مرحبا. دستور ماني مصجج عيوني، ماني مصجج، والله ماني مصجج. اسمع، والله العلي العظيم اللي اشتقت لك شوقنا، ايش اقول لك بس. يسولفوا لي انك في السوري في السورية في السود هذا اليوم. الله. وش تسوي المينون؟ والله عندي شغله بسيطة. الله يبيض وجهك ويبيض الله وجهك. مرحبا مليون وحياكم الله. مرحبا. وجو معه النشامه وارحب ارحب ارحب. حي الله الحبيب، لكك حريقة اليوم. ارحب يا مهدي، يا هلا بالغالي. اليوم كله بركة. سيكاتاتو كوتونينينا ها تندبار. روح روح يا ابو حيه، قلط الجيب في الاستراحة هناك، لانها والله يقلط. الحين هذا الضيف ولا ذا؟ لا لا، احنا نخلفها في السيارات. ايش السيارات؟ ما هي تفهم ولا سيارات يعني. ما شاء الله ما شاء الله. طير لك، طير لك. ما شاء الله ما شاء الله. قشع البلاط. الله لا المجرمين حاطين للكفرات. ليه؟ ليه يا السفاحه تحط المركب؟ هذه نقعد عليها، نقعد نركي عليها. هنا هنا. يلا الله وجيه. يوم العالم كله بركة وخير، وارحبوا يا رجال. مرحبا انت، يلا يا هلا. مرحبا ومسهلا. عبد الله بالعور والحبيب الغالي والعلم، يا لبى قلوبكم. الباكستاني طبعا تركته يمكن 3 اسابيع، طلعت له كرشه. لا تصدمني بعدين، ابغى نادي، ابغى اطلع من راسي. والله ما يشمك لا اشتراك ولا رمضان، هو شهر البراج كذا. اي نعم، الا اذا مسكت نفسك ما تقدر. اي والله. الله يحييكم جميعا ومرحبا مرحبا. الله يا رب اجعل هذا البلد امنا يا رب العالمين. احنا اليوم محتفلين، الشعب السعودي كله اعلام يوم العلم. اطنخ الله لا يحييكم. انكسر البلاط ما زبطها. حاسبي. ولا تلمسها، لا خلها تكفى، دخل امك زي ما هي، ما اعبيها غير وارجعها. ليه تكسرون البلاط؟ ارحب يا هلا يا هلا. يلا لا تهينهم. تدرون السفاح هذا ما جاء الا عشان العشاء. درن فيه عندنا حنيذ. ما شاء الله، الزواج يسوي كذا؟ الزواج يسوي كذا؟ والله الزواج يسوي كذا. لا نحب ذا. يا هلا. ذا اليوم كله بركة. على السلامة، كيف الحال؟ يا هلا اصحابي. مرحبا. مساكم بخير، بشرونا عنكم. جيبوا الجمس يا الربع، المكان فاضي، المكان فاضي. جيبوا الجمس دخيل والديكم، جيبوا الجمس للأهمية. الجمس يا جراند لو سمحت، يا بعد راسي. والدباب هناك ترى نسيناه. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. انت والله كلك بركة يا دستور. الله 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 الله. وفيها تعلق فجر الندى. حياتي. الله. والشمم. شد. ومغنى المروءة منذ القدم، بلادي بلاد الإباء والشمم، ومغنى المروءة منذ القدم، يعانق فيها السماح الهمم، وفيها تصون العهود الذمم، ستبقى بلادي منار الأمم. اشهد. لتمنع عنها دياجي الظلم. نهني انفسنا على هذا اليوم الجميل، يوم الوطن، يوم التاريخ، يوم الألفة، يوم كلمة التوحيد، يوم العلم اللي لا ينكس. نبغى كلمة من كل واحد منكم، أدري كلكم موجود في داخل كل واحد منكم قنبلة كلماتية، صح ولا لا؟ من شان هذا اليوم العظيم، توكل على الله. كلمة بمناسبة هذا اليوم. دمت يا راية العز خفاقة. دمت يا وطني. الله يجعلني هداك. الله يعز الوطن ويعز عز ملكنا. الله يطول عمرك. الله يحفظ دولتنا ويدوم علينا الامن والامان والرخاء والعز والفخر لهالدولة العظيمة. يا بعد راسي، انا قلت لك من اول ما شفتك لكك حريقة وطلع كلامك حريقة بعد. ابو جسام. الوطن هو الحب الوحيد الخالي من الشوايب، مزروع في قلوبنا. الله يديم الامن والامان. والله يديم الأمن. يا بعد راسي. اي والله. الوطن كأحضان الأمهات لا يعوض أبدا. الله اختصر الموقف. دام عزك يا وطن. الله يجمل حالك وانت من حماة الوطن في ذمتي. سدن تو جاينا واكيد انه بيعطينا كلمة من الكلمات الخالدة لهذا اليوم العظيم، يوم العلم، واخونا عبد الله باقي بيعطينا كلمة جميلة. سلم علي يا اخوي السودان. بهذه المناسبة يا حبيبنا. شامخ دائما. العلم. شامخ. والرايه سعودية. والرايه سعودية. الله يرحم والديك. بيض وجهه. خليني اسلم عليك. هات هات هات، خليه يعطينا كلمة بينما احب خشمك. عبد الله. الله يعز المملكة ويديم الامن والامان. عندك بيت شعر على الامور هذه؟ تسلم. يقول فوق ميدان الرجولة والشجاعة. والشجاعة. ديرة ابن سعود خفاق علمها، وتحت بيرق سيدي سمع وطاعة، عاشت بلادي وعاش اللي حكمها. الله الله، بالله انتصفقوا له الربع، والله انه يستاهل. ايه في ذمتي. يا الله وجهك، انت قد شاركت معنا صح؟ اسلمت. اقول الراس مرفوع والرايه سعودية. هلا هلا، اختصر الموقف كامل. الله يحييكم، تحيات المطر. عندنا وجبة بسيطة شبابية، انا امون عليك يا دستور، وامون على اخوياك وعلى ربوعكم كلكم، فلذلك حطيناها شبابية. الله عليك. هذا الله تبارك الله. طبعا هذا من انتاج مطعمنا الرائد في امور الحنيذ والمضبي والمحنوذ، رجال المع الفرع 2 في حي الموظفين. انا ابغاك تذوق وتخش على طول في العميق. بخش على طول وبعطيك راي بصدق. بس انتهى، يعني ما نبغاك تعطينا راي الا بعد ما ايه لا ابشر. نعم. والصحن بيبين. وخويك اللي لكه حريقة داخل بقوة والله. الله يحييك، مرحبا الف بالجميع، الله يحييكم. سموا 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 يا الربع، سموا سموا، الله يحييك، سموا. ما شاء الله يلوموني في مطعمنا. ما شاء الله تبارك الله. الله يكثر خيرك. قبل لا تعطينا رايك يا حبيبي، انا اعطيتك رايي قبل لا تصور. هنا لغم ديناميت ولا؟ انا اعطيتك رايي قبل لا تصور، والله العلي العظيم انه اكل، والله يرجع له، وانتظر فرعك ان شاء الله في الشرقية. زبط لنا مكان وابشر، اعتبره في شهرين جاهز. والله بدل ما تنام عينه ان شاء الله. لكن التيوس لازم نجيبها من الجنوب. لا موجودة. عندكم شيء؟ ايش رايك؟ والله موجود. والله تبي والله مرة. ما الله، المهم انك بيض وجهك قسما بالله محترم. بس المشكلة نحن ما نجيبها الا مرة بس للضيف، ما نكرر. كيف يعني؟ لا مرة ثانية بعد. الله يحييك. بنعطيكم وسائل التواصل مع مطعمنا الراقي، والله يجعله بالعافية يا رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله، الشباب مسحوا والدنيا مسح. مولود في الجبيل وساكن في الحسا. انت؟ وادرس مدري وين في الرياض. واخوياي من هالجنوب. مولود 91. اخوياك من هالجنوب؟ اوه يا زين. Bye. احتفالنا بهذا اليوم الجميل، قابلت الوجيه الطيبة، يعني مرحبا. مرحبا. الله يسعد، من قوة ما هو مستانس انقطع بقوم ونغليهم. الله يحييك، تحيات المطر. والله ونعم، تقولها وتطولها، والله ونعم. مرحبا مليون، مرحبا ألف، هلا أطول واحد فينا. مرحبا مليون، ونتشرف فيك. تحب الخيول؟ تحب جمع الطوابع؟ مرحبا ألف، مرحبا ألف. هذا بدق بوكسي بطني من محبة. الله يجعلني قلت بالعلم كذا وكذا اليوم احتفلت، بيض الله وجهك. ظهور الاعلام. ايش انت متربع معي في السناب من اول يوم؟ ايش نسوي؟ صورتني ولا عاد ودي اردك. تصور من السناب الاول. صورتني ولا عاد ودي اردك. والله من غلاك ومن طيب راسك. الله يطول الرجال هذا ما ولا يبغى له سناب، ولا عليك زود، يبغى له يوتيوب. الله يطول. شقيني جو الجنوب هواها يوم جيت بها عروس الجن. طلع الغمازات. وما بيعانق جبالها. الله لا يحييك، عفس اللحن. جبالها، تعود على القزوعي المجرم ذا. جبالها هذا عطوه مقفص وفكوه في الاردن، فكوه. عندها هايلوكس ولا كراسيده ما اقول انت تبيع ذا شو اسمه، خلاص ما ابغاه. الله يجعله عند خاطرك يا الله يعزك. لا والله، لا والله حبيبي، انا فداك انت ترجع القضوه ذي. دخيل والديك ولاعه وفليت، ولاعه وفليت بوم خلاص. هذول المجموعة الذين قدامكم سروا في نصف الليل يدورون لهم كود رد، وفيه مجموعة منهم يدورون لهم البور أحمر. تدور code red نص الليل، الناس تظهر نص الليل تخارج الناس من الناس، وانت ما غير تدور خارج الناس من الناس. والله اعطوه كيلو خيار، اعطوه كيلو خيار. يستاهل والله لو ماني اعزك. ايوه ناخوشك انا. وين خوينا الثاني؟ يبغون بيض؟ تبغى بيض؟ لا ابغى تجيب كرك. يا هذا من اصول شاميه. ايش تبغى انت يا قلبي؟ هذا يدور الكرنب، ما يدور الا على ال big size. هبوله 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 حبحب، هبوله حبحب. هذا كبير، هذا حبحب كبير هذا. والله انه صغير. لا والله انه كبير، كبير والله انه كبير. ها هذا حبحب كبير. ايش؟